يا ساتر كل معيوب، يا ملجأ كل متروب. سبحانك يا لا إله إلا يا من تقيم الشدة، يا رجائي عند مصيبتي، يا مغنسي عند مرشدي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياثي عند غربتي، يا يا ملجأي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا يا الله، يا